قد قلت لكم الرياضة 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 مهما كان. Sport, c'est très important. Sport, ça vous aide, c'est un défoulement, c'est un déstressant. فهمت كيفاش؟ يعاون بزاف نفسيا، نفسيا يعاون بزاف. Sport, c'est très important. فهمت كيفاش؟ Aussi, c'est un acte préventif، يعني هو عمل وقائي. فهمت كيفاش؟ C'est très très important, sport. هذا نوصيكم انا حياتي كامل، تقدر تغير كثير من الصعوبات ولا اخره، في بعض الاحيان نفرغها من خلال الرياضه. Ça, les idées يعاودوا يعني يتبدلوا، يجيك الابداع، يجيك العمل، يجيك l'envie. Même des fois تكون كاره خلاص، تروح دير sport، من بعد تجيك، فهمت، donc soulagé. Et surtout, surtout si vous arrivez، فهمت كيفاش، هكذا un sport de temps en temps، زوج مع بعض، ثلاثة مع بعض، c'est extraordinaire. فهمتك، d'avoir un programme sportif, c'est très important. Et en même temps قلت، فهمت كيفاش، دايما الواحد يشوف loin، ومهما كان واي ما كان فيه، دائما فهمت كيفاش يقول مهما كان هذا البلاد بلادنا ولازم نحموها ونحافظوا عليها ونوقفوا معاها. C'est vrai, il y a beaucoup de choses à faire، كاين كثير من النقائص، كاين كثير من الامور، mais الخير كاين في بلادنا والناس الخير كاين بزاف في بلادنا. يبقى لازم كيفاش يتنظم ويتأطر هذا الخير ان شاء الله باش يعم الجميع. وحنا فرحتنا مش باش مجموعة تفرح ومجموعة تجي الخير، فرحتنا الكبرى وهو ان الخير يعم كل البلاد. فهمت كيفاش؟ Parce que même تكون انت عايش roi واللي حدك اللي فهمت misère، ماكش عايش. Parce que il faut avoir un environnement وين الناس كان فرحانة والناس كان، فهمت كيفاش، tu peux pas être انت مش tu as tout، فهمت، mais si à côté de toi يعني الاخر il est triste ولا يعني il est malheureux et cetera، ماكش عايش، ماكش عايش. Malgré que tu as tout، ماكش عايش. فهمت؟ وحنا نحبوا ان شاء الله كامل يعني الجزائريين والجزائريات ان شاء الله يعيشوا في الهنا وفي الاستقرار وفي الامن ان شاء الله. وهذه بلادنا ونتكامل كل واحد منا ان شاء الله من خلال هذا الحوارات، النقاش، من خلال c'est extraordinaire, c'est magnifique. وبارك الله فيكم. انا راني فرحان اليوم اللي راكم يعني عطيتوا لي هذا الشرف باش حضرت معكم. هذا الشرف، بارك الله فيك ان شاء الله. من القلب. بارك الله فيكم.